هذا بيته مو اقول له؟ اي هو. زين، لا خل نبدي. شنبدي جبار؟ ما قلت ليش حنسوي، بس قلت لي جيب وياك قلم ماجيك ودوكيلو تفاح. اي، جبتهن وياك؟ ايش حنسوي بيهن؟ باع، اني حفشت التايرات وانت شخبط على الجامة. اي، وشنو الفايدة من اللي نسويه؟ باع، ما حيروح للشغل، حيحمل فلوس تأخير، فطبعا حينفجر من الفرح. اي، افتهمت القلم ليه وش حنستعمله، لعد كيلو التفاح ايش حنسوي بيه؟ لا، بس هيج ناكله بالطريق. تمام جبار. يلا دعو بالله، انا حفشت تايرات وانت اكتب على الجامات بالقلم. كملت دعو بالله؟ اي، بس خايف لا يعرف انا مسويها. لا، شعرفته هو قابل اينشتاين؟ يلا خلينا نشتع منه وطريقنا نشوف ولد واحد يبيع باجة مشتهيها. جبار، من كل عقلك؟ اكو واحد بالوحدة بالليل يبيع لك باجة؟ انجب، كل واحد يرجع لبيته. هاي صاير هنا يا كلب ابن كلب مسوي هيج؟ اليوم الا طلع مصارينا، الكلب ما مبقي ولا تاير يعتب عليه، الله لا يوفقه. ما ادري، اليوم حيجون يدققون الشغل وانا ما حقدر اروح، دحت والله. والنوبه كاتب على الجامات. يلا خل اشوف ايش كاتب هذا الحيوان. ولك دعب ولا بس اشوفك على روحك الفاتحه، وين الله املا امسح بيك القاع ابن الكلب.